السلام عليكم. اليوم جيت نهضر لكم على لو غوماج باسكو هذه هي وقيتو جوستومون. كلشي كيقلب على الاشراقه، على النضاره في الوجه، على ديك لا بون مين غاديوز، يكون الوجه منور كيفاش نقولوا. كيفاش غادي نوصلوا لهذا الشيء؟ بهاد المسائل اللي غادي نعطيكم دابا في هاد لا فيديو، ولكن كنأكد هاد لا فيديو ما كتهم غير الناس اللي ما عندهم حتى شي مشكل في الجلده ديالهم، اللي البشره ديالهم سليمه 100%، ما عندهم حتى شي مشكل، ما عندهم حتى شي حساسيه، ما كاين والو، غير كيقلبوا على الاشراقه وعلى النضاره وصافي. الناس الاخرين اللي عندهم مشاكل واخا غير صغيره، من الاحسن يشوفوا الطبيب ديال الجلد ديالهم، لانه في بعض الحالات عند بالنا راه غنديروا شي حاجه زوينه، عرفتي ديك بغا يكحلها وعماها. جوستومون هادشي اللي خصنا نبعدوا منه. دونك الا كان مشكل واخا غير بسيط، ما ديروا حتى شي حاجه من هاد الهضره اللي غادي نقول لكم، باسكو جوستومون باش ما نطيحوش في ديك بغا يكحلها وعماها ونصدقوا في شي مشكل كبير، ونصدقوا في مصاريف كثيره، ونصدقوا في دواء كثير وهذا. دونك اللي ما عندوش مشكل هو اللي يدير هادشي، اللي كيقلب غير على الاشراقه وعلى النضاره ديال الوجه. كيفاش غادي نديرو؟ سي لو غوماج. لو غوماج باش يمكن لينا نديروه باي حاجه فيها الحبيبات، شي حاجه فيها حبيبات رقيقين اللي كتعاوننا باش نقشروا الجلده جوستومون بلا ما نتكرفسوا عليها بداك الحكان ديال الكيس. لان حنا كنعرفوا بان الا حكينا وجهنا بالكيس راه يقدر يدير لينا البقع، يقدر يدير شي مشاكل اخرين اللي ما عندنا ما نديرو بهم. نبقاو في لو غوماج. لو غوماج باش نقدروا نديروه كوم جو فوزي دي باي حاجه فيها الحبيبات، ولا نقدروا نصاوبوه راسنا في الدار، بحال ديك لي ماسك اللي كديروه بالروز ولا بالحلبه وتتقشروا من بعد. هادو كلهم سو سون دي غوماج، غير خصنا نعرفوا كيفاش نستعملوهم. ما خصناش نتكرفتوا على البشره ديالنا ملي نكونوا كنديروهم. منين كتكون البشره حساسه ما نديروش، كنشوفوا الطبيب. ملي كتكون البشره مزيانه ما فيها حتى شي مشكل. الا كانت ناشفه بزاف، جافه وكتجبد وكتكمش وكتقشر، في هذه الحاله لو غوماج كنديروه مره ولا جوج في الشهر بركه. الا كانت البشره نورمال عاديه، ما مزيته ما ناشفه، في هذه الحاله كنديروا لو غوماج مره في 10 ايام ولا مره في السيمانه، راه كافينا. الا كانت لابو مزيته دهنيه كيشوف فيها لي بوين نوار بزاف، في هذه الحاله نقدروا نديروا الكوماج مره حتى جوج مرات في الاسبوع بلا مشكل. بالعكس كاع غادي يقدر يعاوننا جوستومون على ديك الاشراقه وعلى النضاره باش تكون عندنا في الوجه. كيفاش غادي نديروا له؟ قلنا لو كوماج، ماشي قلنا الحكان، ماشي قلنا التقشير. دونك لو كوماج كنديروا هكا غير بشويه، فريمون بشويه، بلا ما نضغطوا على لابو. هنا في الحنيكات مره ولا جوج، ان سول ولا دو باساج هكذا تندوزو تاك تاك تاك، ونعاودوا ندوزو نوبه اخرى بركه. هنا في هاد لو زون تي هادي في الجبهه، في النيف وفي لو مونطو، هنا نقدروا ندوزو 3 حتى 4 النوبات الا كانت البشره ما ناشفاش بزاف، باسكو هنا فين كيكونوا المسام محلولين، وهنا فين كيعمروا لي بوين نوار، وهنا فين كيعمروا داك الوسيخات وداك الشوائب. دونك الا درنا لهم لو غوماج مزيان ما فيها باس. مي الحنيكات جانسيست مره ولا جوج بركه، ما نبقاوش ندوزو نحكو نعاودو نرجعو. دونك احنا اون غومي كيف قلت لكم بان برودوي. باغ اكزامبل عندي هنايا هذا لو اليابرين اوكسي ديفونس. هذا لو غوماج كنت ديجا هضرت عليه في اليدين، مي كنديرو اوسي حتى الوجه، الي تري بيان، كيعجبني بزاف الوجه. دونك هذا الحبيبات ديالو مستطيل، ما رققش بزاف وما غلاتش بزاف. دونك البشره اللي كتكون عاديه تقدر تستعمل هذا لو غوماج هذا، سي تري بيان سون اوكان بروبليم. دونك كوم اون ا دي غير ما نحكوش بزاف. عندنا هذا لو غوماج ديرميدان، لو ماسك ديزانكروستان سبيسيفيك. هذا الحبيبات اللي فيه غلاض شي شويه وحرش، سيتادير لابو اللي تكون ناشفه بزاف ما يصلح ليهاش، ولا حتى اللي زعما الا كانت شي وحده بغات دير واخا البشره ديالها ناشفه بزاف، دوز مره واحده ماكسيموم. مي سينو من الاحسن نتفاداو كاع الا كانت لابو ناشفه بزاف، نديرو وحدين اخرين. هذا باغ كونطخ ملي كتكون لابو مزيته دهنيه فيها المسام محلولين، فيها لي بوين نوار، هذا il est très bien حيت il gomme il désincruste en même temps. دونك كيعاوننا على لو غوماج و en même temps تيعاون داك لي بوين نوار باش يبداو يحيدوا. دونك حتى هذا واخا كنقول لكم بشره دهنيه بزاف، مي دائما في الحنيكات ما نحكوش بزاف، هنا في الوسط هو اللي يكون هو اللي اون انسيست عليه اكثر. اي بي جي سولوي لا. هذا il est très bien بالنسبه لي بو اللي كيكونوا ناشفين، لي بو تري تري سيش. هذا لو غوماج هذا ديال بلاسنتر فيجيتال يصلح لهم، لان الحبيبات ديالو رقيقين
اي بي فيه اون كريم هيدراتونت اللي كتعاون بزاف، سيتادير واخا اون غوم ما كنشلوه ما كنلقاوش لابو ناشفه بزاف موراه، كنلقاو اون بو طيبه كتبري غوز مي ان طون ما فيهاش داك المشكل ديال الجفاف، ما كتبقاش كتقشر اي سورتو ما كتكونش ليريتاسيون. دونك هذا il est très très bien pour les peaux sèches. اي بي كاين ناس اللي ما تيبغيوش لي برودوي شيميك ولا ما عندهمش الميزانيه ديال لي برودوي شيميك، انا في هذه الحاله ان بتي غوماج بالروز ولا بالحلبه كنقدروا نديروهم، سواء كتخلطوهم مع دانون سواء كتخلطوهم مع شي حاجه اخرى اللي غراس. دائما دوك الحبيبات يكونوا مخلطين مع شي حاجه اللي مدسمه، دونك حتى هما نقدروا نديروهم سون اوكان بروبليم كيعطيو بريسك لو ميم ايفي. سينو راه بحال كاع دي فوا كيعطيو نفس النتيجه. دونك كل واحد فاش كيرتاح. ان توكا طريقه بحال هادو بحال الاخرين. اي بي مورا ما درنا لو غوماج وشلنا، moi j'aime bien هاد لا لوسيون تونيك هادي كنديروها الي تري اغريابل. دونك شلنا نشفنا تنديرو هاد لا لوسيون لا نوكس وايت كتعطي حتى هي ان ايكلا، كتزيد ليكلا دو فيزاج. دونك الي تري بيان موا جو لابريسي. ابري الناس اللي كيبغيو يمشيو للحوايج اللي طبيعيين مورا لو غوماج نقدروا نديرو ما زهر ولا ما ورد، ça remplace très bien la lotion هادي لا نوكس وايت. دونك او شوا دابا كنعطيكم بزاف ديال الحلول، الناس اللي كيبغيو الحاجه الطبيعيه والناس اللي كيبغيو لي برودوي دو بوتي كم سا، كلشي لقى راحته كلشي لقى اللي يعجبو. ابري زافوار غومي ودرنا لا لوسيون تونيك، دونك كنديروا واحد لو ماسك. انا هذا جليم بوكو كيعجبني بزاف، سي ان ماسك بحال الثوب وفيه دي برودوي، فيه لاسيد هيالورونيك، فيه دي زيكستري دو كافيار، فيهم بزاف ديال الحوايج ان توكا اللي كيغذيو البشره، لانه ملي كنديروا داك لو غوماج راه بحال حردناها واحد شويه، سي ميكرو اكسفولياسيون. دونك داك لي كوش الفوقانيين واخا ما تيبانوا ليناش تقشروا ولكن قشرناهم، دونك il faut les réparer. alors باش لي ريباري جوستومون هذا il est très bien ديال فيتا ديرمولوجي. سينو يون ا دوطر كاين واحد اخر ديال باسنتر فيجيتال حتى هو لو ماسك انتغرال كي تري بيان اي كي ريستور تري بيان لا بو ابري ان غوماج. سينو كنقدروا نديروا حوايج طبيعيه عاوتاني بور ريستوري. الناس اللي كيبغيو يبقاو في لو ناتوريل مورا لو غوماج نقدروا نديروا زيت، نقدروا نديروا اون بوري دافوكا، نقدروا نديروا اون بوري دو بانان، ان توكا شي حاجه اللي كتغذي لا بو considérablement مورا ما درنا ليها لو غوماج. فوالا دونك ها حنا درنا لو ماسك ديالنا نورمالمون هما تيقولوا خصنا نخليو واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، مي نقدروا نخليوه اكثر ما كاين حتى شي مشكل، نقدروا نمشيو حتى لساعه سون اوكان بروبليم. بالعكس ملي كتخلي ديك الساعه سي هذاك هو الوقت اللي الواحد كيصطاب راسو كيرتاح بعيد على صداع، الراس ما كيبقاش كيدور، بحال اللي كنديروا بوز. هذيك لا بوز اللي غنديروا مره في سيمانه ولا مره في 15 يوم راه ما فيها باس الا فريمون خديناها اون بيل بوز كامله. الوحده الا خدات ساعه ونص في 15 يوم ما فيها حتى شي عيب، ما دير فيها والو، تهلا في راسها الراحه النفسيه وصافي بركه. دونك حتى هذه مهمه الاشراقه والنضاره ديال الوجه. دونك ابري اللي مزروب ما عندوش الوقت راه 15 دقيقه ربع ساعه كافيه بور هيدراتي. الوغ منين كنحيدو هاد لو ماسك مورا ما نغسلوش هذاك لو برودوي يبقى في لابو دو فيزاج حيت كيعاون حتى هو كيزيدها من التغذيه وكيزيدها من النضاره. الوغ منين كنحيدوه يا سيغتين بيرسون اللي عندهم لابو ناشفه بزاف ما يكفيهمش غيحسوا بلابو واخا داكشي مازال ناشفه. الوغ دون سكالا كاين هاد لو ماسك هذا لو ماسك دو يانا دوطر مي انا كنهضر على هذا حيت هو اللي طاح لي بين يديا هاد الساعه. دونك سي ماسك لو ماسك دو ديال اورياج، سي ماسك هيدراتون كنحطوه وكنخليوه على لابو الليل كله. ابري يانا دوطر يا با كو هذا بزاف ديال لي ماسك ريباراتور اللي كنديرو، ولا جوست الا ما عندناش ان ماسك هيدراتون اللي غادي ندهنو به وجهنا كنديرو غير لا كريم هيدراتونط ابيتويل وكنديرو فيها واحد القدر كبير بزاف ديال لا كريم هيدراتونط وتخليوها تشرب الليل كله صافي. زينو الناس اللي ما عندهمش لابو ناشفه بزاف يقدروا مورا هاد لو ماسك امبيبي يديروا ان سوان سبيسيفيك. الوغ كاين هذا اللي كيعجبني بزاف سي استيدام فيه لا فيتامين او
دونك كيدار مباشره مورا لو ماسك، ونقدروا نبقاو نديروه كل ليله جوستومون باش داك ليفي داك الاشراقه اللي عطانا لو ماكس بقى عندنا نطولوهم، ونبداو كنبعدوا لي غوماج ما بقاوش كنقربوا فيهم. سينو كاين حتى هذا لو ماس لو سيروم ريجينيرون ديال بلاسنتر فيجيتال. الوغ حتى هو il est très très bien كيعاوننا باش pour garder داك لو تان lumineux et surtout كيعاون pour combattre les rides. سينو اللي نقدروا نديرو مورا لو غوماج ومورا لو ماسك بقى عندنا دائما على الشهر كله بوغ افوار جوستومون ديك الاشراقه تبقى، هادي سي لا نوكسيلونس ديتوكس. هادي الي تري تري بيان كديرها مورا لو غوماج و ابري كتبقى دار كل ليله. دونك اوتوماتيكمون منين كندوموها واحد الشهر تقريبا كتكون لا بون مين. كيفيق الصباح الواحد وجهه منور ما تيفيقش بداك لا غريز مين. فوالا دونك جو بونس كو هضرنا على كل شيء، مي باغ كونطخ نسيت واحد الحاجه مهمه غوزمون اللي تفكرتها دابا قبل من لا فان د لا فيديو. الوغ قبل ما نديرو ان غوماج كيخصنا نضفو الوجه، ما عمرنا ما نديرو لو غوماج على اون بو اللي هي موسخه. الوغ كومون لا نيتوايي على قبل من الغوماج كنفضل ما نديروش ان جel ولا ان سافون، حيت هما كي يفون اغريسي لا بو، ومنين كنديرو فوق منه لو غوماج تقدر تكرف شويه لا بو. moi je préfère قبل من الغوماج غير نمسحو. انا جيم بيان هاد لا بتيت سيرفييت دوس دو بودي شوب تنفزقوها بالماء ولا بانو ميسيلير تنمسحو بها ال نيتوا تري تري بيان لا بو. سينو اللي ما عندوش هادي ولا ما بغاش يشريها بون سي با ماشي ضروريه، انا جو ليتيليز باسكو كتعجبني وصا كتجيني رطيطبه دوس سي اغريابل. مي سينو القطن افيك دو لو ميسيلير تنمسحو بيه اون ديماكي بيان، وعاد كنبداو لو ريتوال ديال لو غوماج ديالنا. فوالا دونك جيتي فريمون كونطونط باش نقسم معكم هاد لو ريتوال غوماج ديتوكس نيتواياج دو فيزاج، باسكو مع لو برينتون كلشي كيبغي النضاره الاشراقه et c'est le moment de le faire justement. Donc je vous souhaite une excellente journée. تهلاو فراسكم مزيان وما تنساوش الغوماج وديكشي سي تري بيان، ولكن انا ما هضرتش على ليكران، ما هضرتش على الوقايه باسكو ما عنديش الوقت، سينو غنديروا لا فيديو فيها واحد ساعه حتى غادي تملوا تقنطوا تقولوا صافي بسلتي علينا. الوغ غير تنفكركم عافاك ما تنساوش الوقايه، باسكو لا بون مين هي سي تري بيان دو غومي و دابليكي دي ماسك و دابليكي دي برودوي اي تو، ولكن راهي الا ما كايناش الوقايه من الاشعه راه ما كاين والو، كتولي الكحوليه كيوليو لي تاش كيبداو بزاف ديال المسائل. الوغ دابا ملي بدات الشميشه وبدا كيسخن الحال فوق ما غندير اون فيديو غنصدع لكم راسكم بالوقايه، الوقايه ثم الوقايه ثم الوقايه، هاد العلاج